انت خلاص فتحت الكلب بتاعك يا خواجه؟ ها؟ فين الكلب دي يا ابو عقل التركيه؟ امال ده يبقى ايه يا ابو عقل كبير؟ دي فرشه، فرشه بلاعب. وفهمتها كده لوحدك من غير ما حد يقول لك؟ اه يا حلاوتك، اهو انت بقى يا ابني اعقل واحد في العنبر ده. يس. شفت ازاي يا ابو بتخيك لعلاج؟